السلام عليكم شباب، معكم ويانا قناة ريان جيمر جديد. أنا براول ستارز. كلكم شباب إن شاء الله طيبين. أنا آسف على الإخوة، بس يعني إيش أسوي؟ خرب جوالي وأنا طيب بالجوال. أغلب الألعاب اللي أنزلها ما قاعد ألاقي لعبة جديدة أنزل لكم إياها أنا. فاليوم راح نلعب بس جيمين. للأسف إني صوت عايد. ليش أنا هيك صوتي؟ لأني حزين إني صوت عايد الفيديو 20 مرة. يب يا جماعة 20 مرة صوت عايد الفيديو. ايش اسوي؟ فبحاول العب بس جيمين. اذا اخذ معي الموضوع لازم راح العب واحد. ايش اسوي؟ اكتشفت لازم تضل بالماوس عشان تفوز. هنا ها شايفين هاي الماوس في فوق 100 صفر بصفر، واول واحد يجيب 100 هو يفوز. بس كذا، هذا هو شكل الخطار. احبه انا مرة، بس مو لدرجة يكون في خلطات معانا بالجيم. تكفون خلكم من النص. يعني راح نلعب جيم واحد او جيمين، اوكي؟ ما نقدر نلعب 3 ابدا. من صرت مرة عايد تصوير مليون الف مرة. 20 يعني مرة، 20 مرة كثيرة ترى. 20 مرة يا عيال. وانتاج 20 مرة مستحيل. 20 مرة يعني بيوم واحد؟ لا كذا صعبة مرة. من الصبح انا قاعد انزلكم. انا حاليا عندي الساعة 9:30 بالليل، اوكي؟ انا من 1 الصبح قاعد اصور لكم. للحين ما ضبط معي شيء. كسر القهر. ما ادري ليه ما ليه ما عم بستقبل، لأن الفيديوهات كانت طويلة شوي. يلا يا عيال، ما باقي لنا مرة كثير. 40 أقل من 40 بعد 37. هذا ما عنده مشكلة يتقدم علي بس عشان سكني خايس. أنا حاطه كلها أصلا بس عشان ما ينقصني كثير تيجان. أنا هدفي بهذا الحلقة أجيب سكن جديد. بسم الله إني قاعد أنقهر. قاعد مرة ينقصني تيجان. أبلع. ذبحنا واحد. امزح والله ما يبلع خويا. استغفر الله العظيم واتوب اليه. والله سكني خايف يا عيال. والله الغلط مني، يعني انا ليش احطه؟ انا حطيته بس عشان يعني الكؤوس ما انقصهم. ابلعي. استغفر الله العظيم، اقسم بالله امزح وربي النعمة امزح. تكفى اذبحه. روح على اللي فوق. هم صاروا 63. باقي لنا بس 10%. 10%. ابلعوا. ايوه واحد يقرب. تكفى نذبح. تكفى موت انت بعد. ونشوت موت يا عيال. نص ثانية ومن الفوز. يا لطيف. خطير الحمد لله، والله خطير. قربت اخلص تحدي وان شاء الله يكون يحسب لي ليفل. لا ما طالي 60. لا الا ينحسب ليفل 250 منه يعطيني. يلا اخر جيم يا عيال. من جد ما اقدر العب كذا زيادة. بيز. دقيقة. لا مو بيز. يا جماعة نسيت اقولكم صح. اخيرا سوينا كود ايتم شوب يعني براول ستارز. الكود كالاتي RAYG. اسهل منه ما في شيء. RAYG ريان جي مر زي كذا. اي لا تكفى اذبح. ايوه ذبحتها. بسم الله ذي الآية اكرهها ذي الآية. يا ربي كله بس عشان سكني خايس قاعد يستقوي علي. الله ياخذ ابليس. عيال لا تنسوا تحطوا كود RAYG عندكم بالايتم شوب ببراول ستارز بمجر الناصر يعني ما يفهم. يا ربي 25 هم 70. يا ويل يا ليل. والله كني خايف يا عيال. انتوا شفتوا كيف يطلق؟ يلا دي فازوا. مستحيل يخسر يا شيخ.
زاد المشكلة الحيوان. والله اعطيك جي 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 عادي، فزنا جيم وخسرنا جيم. ادعوا لي يجي مسكين طفان. بس 100 مو 400 مو 500. يلا يا شباب، شكرا لكم على المشاهدة، ولا تنسون اللايك والشير والاشتراك، وأراكم في فيديو أخضر في فيديو آخر. سلام.